الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعس عبد الدرهم والدينار والقطيفة والخبيصة، إن أعطي رضي وإن لم يعط لم يرضى، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله وصدق رسوله المصطفى، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى من سار على نهجه إلى يوم الدين.